يا خالد عادي. وابتدينا وابتدى المجد العظيم اللي علينا نثبته قدام كل الخلق يا أعظم بداية. زد رصيدك زد رصيدك زد رصيدك فالشتايم الصدور متابعينا. زد رصيدك رددوا معنا رجعنا مشاهدينا فالشتاء نرجع لكم بعض المواقف وحكاية. 26 رجال على العنزة نرجع نخلي منظر الشرق، احنا الحين نبغى نخلي الجوالات. العب النقوش، العب يمين يسار. اوكي. انا يا ليت يجي رجال عندنا جوال. زد رصيدك فالشتايم الصدور متابعينا من بعد فترة طويلة تكتمل هذه الرواية. زد رصيدك فالشتايم الصدور متابعينا من بعد فترة طويلة تكتمل هذه الرواية. زد رصيدك زد رصيدك زد رصيدك فالشتايم الصدور متابعينا. زد رصيدك فالشتايم الصدور. اشوف ايوه كنت داخل خشه. طول في عمرك. ولانا القديم وعهدنا لا يزال، عاش الملك المفدى للمواطن سالم، واللي يشك بولانا في نهار القتال والله ما يلهي عننا قام ولا قاعد. أمجادنا رفرفت من فوق رؤوس الجبال، وفعولنا ينقصر منها قليل الكاد، في ظل حكامنا اللي يحتمون الثقال، عشنا بأمان ورخاء وإحسان شعب وبلد، صرنا نشوف الحقيقة ما نشوف الخيال، من يوم غنى لنا طير السعد والسعد، باسم روس الطوال ونعتني كل عال، باسم نرد العيون اللي علينا ترد. هذا محمد ولد سلمان ولي قلب السعودية، هذا محمد ولد سلمان ولي قلب السعودية، هذا محمد ولد سلمان سمح القبر ولي قلب السعودية ولي العهد، هذا محمد ولد سلمان شيخ الرجال، عز الله من تبن حذلين جابت ولد، عز الله من تبن حذلين جابت ولد. زد رصيدك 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 زد رصيدك. دقيقة أنا ولا انت انت راجل. السلام عليكم ورحمة الله. سد فمك سد فمك سد فمك سد فمك. الرحمن الرحيم. يا ولد الريعه. احنا ول اعطني صدى. الو. الو. لا، الو. ألو. الو تكفى، اذا كان هذا على انا اعطنا صدى. الو. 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 ألو. الو. الو. تكفى تكفى. الو. الو. فاصل فاصل. امي تسلم عليكم. الله يسلمها ان شاء الله. تسلم عليكم وتسلم على اللي في البث كلهم. طالعين فاصل. سبب الفاصل بندر. في ذمتك. روح. ما قلت شيء. انا مكرتات. يا عيال يا عيال. ويش؟ نبي نعود لبيوتنا. كيف يا عم؟ نبي نعود لبيوتنا. حرام. فتحت بث ودخل جولة. دخل لا يا جولة. مسخوط ما تجي ولا كذا. احكامه على الهواء مباشرة. تعال يا لوح. يا غبي هذا. طيب دقيقة خلني ادخل حسابي هنا عشان انا رسالتك. ايوه. هذا راح وراك، اعطني mute. دقيقة دقيقة. كيف اعطني mute؟ أو انا كيف انا ما بالله الحب شيل الفلتر، ما في فلتر والله. في ذمتك. هيا يا عيال كبسوا كبسوا يا عيال، عطني يا عيال نبي نرجع لبيوتنا يا عيال. يا عيال كبسوا كبسوا. بيض الله وجيهكم، بيض الله وجيهكم. ارحب يا كينج. ارقد ارقد يا بندر مطيري، ارقد ارقد. بندر مطيري. بندر بندر بندر. بيض الله وجهك، بيض الله وجهك، بيض الله وجهك، بيض الله وجهك يا كينج. يا كبسوا كبسوا. بندر والله تنفذ. والله لا نفذ. ليش؟ مو في السنة تنفذ. ايه سعود. والله بخير ابشركم، يلا حيهم مرحبا والله وما اسهله. اللي عندي منه الحين. سيف عندك كم؟ البث عليكم في ذمتك والله اني خابر. إيه. الحين يا بندر. لا ما تجيب. يا رجال الدب. انا ما عندي. اوه دبل. تبغى اختبر كيف ان البث علينا؟ قفل المايك. ها. هذا ما هو دقيقة تكفى. يا ولد 1900 1900 يا عيال 1900. اصبر خلني اخش حسابي. حي والله لا لا. هذا من هو؟ والله اللي تنفذ على الهواء مباشرة. والله لا تنفذ، والله لا تنفذ. اللي كذب المن. ها؟ يا عيال triple triple. البث ابو البث علينا يا ولد، يا روح وراك. يا ولد عطنا triple يا اخوان. دقيقة بطفي المايك. انا ما عندي شيء. لا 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 تصير بتجيح. لا كذا انت بتجيح. triple triple يا عيال. triple يا اخوان. اجاكم. كفو بندر. ايه كينج يا كينج. شدوا شدوا اللي عند بندر. مش شدوا اللي هنا اللي هنا. بيض الله وجهك. كفو يا شوش. يا شوش. ارحبي يا شوش ارحبي. وال ارقد يا بندر مطيري، ارقد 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 يا رجال ارقد. عين خير عين خير. ترى في صقر. لو معك ماجد شخصيا يا حبيبي. ارحب كل منو شوش. ارقد يا بندر، انت تعبان، انت تعبان، انت علق جوالك بيطفي. يا رب ما يطفي ولا احتر. ها الصوت هذا وين؟ يما الو سمعتوا؟ الو الو. بيض الله وجهك يا شوش. يا عيال انتم عندكم صوت. اي جاني صوت ارتعت منه. اي البث علي. والله شكرا اقسم الو بالله. الو excuse me. والله شكرا. السلام عليكم. البث عليكم. المهم اختبر البث ان علانه ولا لا؟ لا تكفى لا تختبر. لا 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 عشان تكفى بدون مقطين. اختبارات يا مان. لا لا ما اختبارات لا. هاي حي والله ذا العين الربع شد والله الظاهر ما عليك البث يا درج. لا يا ظاهر وش احكامك؟ البث عليك يا درج. جايب اثنين احنا يا عيال اخر دقيقة. ايه وش احكامك يا ماجد؟ تعال دقيقة بيت الحكمة يعلمك احكامي. ما في وجهك. الله وجهك من هو؟ لا يا بندر ابكر راح انا بندر والله ذا العين. من هو هذا؟ لا يا بندر هذا من هو؟ هذا بندر. لا بكون من الجحفة لماجد تكفى هذي. بفوز عليك. بيض الله وجهك ما انت ماجد لا بجحفل. يفوز. راح ل شوف. وش اسمه راح البندر. راح البندر. تعال يا بندر ادعم تعال، بندر. تعال. لا لا تدعم لا تدعم. قم قم روح البندر قم قم. يلا تكلم. شوف انا بصور باخذ كذا. ايوه. لن تنسى. الله. وراح اشيل عفشي من هنا، حائط الذكرى واتحاد رصيدي وساعي البريد بالروح، ونتمنى ان تركنا بصمة حلوة جميلة، وباذن الله انترونا في برامج قادمة ان شاء الله. انا ابو حصة. لازم اخذ سيلفي معك في هذه. هذا يا جماعة الخير فيديو. تحرك، انت وقف كذا وتكلم. يلا تكلم. شوف انا بصور. مايكك طافي. ايوه. الو، شغل شغل. الله. تعال. والله يا صورت مقالب للعيال. تعال سلطان، سلطان صورة صورة مع اللوحات. تعال، وين اخذ اي لوحة تبي؟ يلا يلا، ابى اصور لك مقطع فيديو وهم يصممون عليك. يلا تعال. هنا هنا. طيب دام التصميم هناك اسود على يلا يلا يلا، روح روح. بس بصور فيديو حلو وهم ياخذون زوايا. والله ايش بيضرب فلاش، ما بيدري الحين. شوف يلا، 1 2 3. صمموا السلطان يا ولد. فيديو اثبت، ابى اجيب لك انا بغي... انت غير الزوايا، انا بغير لك الزوايا بس. يلا دقيقة. يلا هلا والله بسلطان. خلك ثابت، خلك ثابت. وقف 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 وقف. ايوه هذا سلطان. تمام، ناظرني كذا، ناظرني. وانتم بالتصميم زود الزلف له شوي. ايوه ايوه. ايش فيك؟ والله انك ما تفهم انت يا اخي. ايش هالحركه؟ اصبر، تصور ولا ما تصور؟ دقيقة دقيقة دقيقة. بوريكم بوريكم بالله، بوريكم دقيقة. شوفوا شوفوا دقيقة. وانتم بالتصميم زود الزلف له شوي. ايوه. شوف وجهه وجهك. ايوه. ايش فيك؟ تعال صور، تعال صور، تعال صور، تعال صور. تعال بيت، تعال بيت، تعال بيت. تحط فلتر واضح. لا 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 والله ما هو فلتر. طيب صورني عند اللوحة هذه. عطني صورة هنا. يلا يلا يلا. صور، اكتب شيخ القرية. يلا. اصبر. اكتب هاشتاج شيخ القرية. تحط فلتر. ايش سويت؟ ايش سويت؟ عادي ما في شيء. وريني، شوف شوف. لا ما تجي مثلي. انا طقطقت على الشباب كلهم. يعني حلو. تعال تعال ثاني ثاني. والان بصورك ثاني. هي والله ما ادري ايش اصور، كل شيء لي يومين اصور، لي يومين اصور. اقسم بالله ما ادري ايش تصور، انا ما ادري ايش تصور، ما هو انت. ما صورت كل شيء انا. انا مشكلتي بيطفي. شوف في واحد يناظرني يناظرني كاني ما ناظره. شوف شوف شوف، شوفوا كيف يلف معي. شوف شوف. الله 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 الله. 3 ايام مستخدم الميزة، اصور بجوالي وين ما اروح. يا اخي لو اني داري اعطيتوني ميزة من زمان، والله عشت reality ما حد عاشه. والله الجوال اللي يخليك تعيش reality. وناسه يا ولد. كلهم يطقطقون بتويتر ويشوفون ويقرون ذا، انا خلاص قريت كلامكم، قريت تغريداتكم، تغريداتكم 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 تغريدة تغريدات. وش جمع تغريدة حسن؟ ها؟ تغريدات تغريداتكم. صقر وش جمع تغريدة؟ وش جمع تغريدة؟ تغاريد. تغاريدكم. وناسه. تغريدة جمعها تغاريد. شوف كيف يصور، شوف كيف يصور. ما عندي مسكه في الجوال. شو اسوي؟ عضني لك. هلا بصقر. يا هلا يا ابو حصة. مرحبا. كم اللي عندك في البث؟ ما يبث، انا فاتح هنا تصوير. خلهم يجوني في البث. مرحبا. سلام. الله يبقيك ويطول. بعد تبدي. ما في فلاتر في ذا. هنا ما في. ليه؟ على وجهك على حقيقتك. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الله يحييكم، تحية المطر. طيب كيف نفتح بث على الهواء؟ خلني افتح بث. حط الرابط، قد حطينا الرابط في الهاشتاج. لكن الله يحييك. علمكم اني قصيمي صح، من القصيم انا. استغل. شوفوا يا جماعة، سنابي HTO 24 والبث حق HTO 24، بفتح بث وتعالوا. ابى ادخل داخل، ابى احوس الدنيا حوس. ابى احوس الدنيا حوس. هذا بث الحين. اول حاجة بصور لكم، حتى لو يطلع بهذا فاصل بصور الثلاجة بلبه. ارحبوا مليون. كيف اقلب الكاميرا؟ وين ثبت الجوال؟ ابي لي لوحة، دقيقة اثبت لكم لوحة وتكي صح. يلا حيهم. هلا هلا وغلا ومسهلا. كبسوا كبسوا. ارحبوا، شو علومكم؟ شو اخباركم؟ هلا بلي طبيت والبث. حاتم لا عاد تناظر الكاميرا تكفى، ابشر ابشر والله خلاص توبه توبه، ما راح اناظر الكاميرا ولا شيء، ولا اني مسوي شيء. و لو تشوف الكاميرا خلاص والله ما راح اناظر الكاميرات، خلاص ما راح اناظر. وانا جتني ميزة يومين واستغليتها وجاني الجوال الحين ما ادري ايش اسوي الصراحة. كلنا مبسوطين وفرحانين والحياة حلوة. لا تغيب عن البث، والله انا ما غبت عن البث، انا اجهز لي للدخوليه واجهز الامورات. المشكلة اعلمكم هنا فاتح بثين، الحين انا فاتح بثين ترى. الشيخ موجود. هرحبوا، شو علومكم؟ والله العظيم من الشوق مليون. المشكلة الشباب كلنا اخذ جواله وكلنا قاعد يقرا بتويتر ويقرا وكذا. انا قريت كلامكم كله دي يومين وانا متكي على تويتر ومتكي على كل مكان. تعال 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 فتح بث. ليه؟ يا اخي اقسم بالله تركي انه يعني ما ودي نعطيكم جوالات جدد وناس يعني كذا، المفروض تستقبلونا بافضل استقبال. تتكلم عن ناس المفروض متشفقين على علوم ناس سوالفنا. حبيبي لبيه، انت تتكلم 87 يوم ما معنا جوالات. 87 يوم فجأة اخذ جوال. الصدق يعني والله ما تلام. إيه؟ والله بس انا اخذت جوال مرتين. انت يعني معك، شوف انت مالك عذر، انت مالك عذر، العيال لهم عذر. تعال طيب طف الجوال خلينا نسولف. لا.